معركة أنوال. من أهم معارك التحرير التي خاضها المغاربة ضد جيش الاحتلال الإسباني. وقعت في منطقة الريف بالمغرب الأقصى يوم 22 من يوليو عام 1921. ألحق خلالها المجاهدون المغاربة هزيمة عسكرية ساحقة بالإسبان الذين سموها بكارثة أنوال. بعد إعلان الاتفاق الاستعماري بين الفرنسيين والإسبان عام 1912 الذي قسمت على إثره مناطق النفوذ في المغرب، فاستولى الإسبان على منطقة الريف في الشمال ومناطق أخرى أقصى الجنوب، بينما هيمن الفرنسيون على أقاليم الوسط. قام المغاربة بانتفاضات عديدة وخاضوا معارك شرسة خاصة في منطقة الريف التي دوخ أهلها الجيش الإسباني. قاد المقاومة في منطقة الريف محمد الشريف أمزيان بين عامي 1909 و 1912. بعد وفاة الشريف أمزيان استمرت المقاومة المسلحة بقيادة عبد الكريم الخطابي. بدأ الخطابي بجمع المجاهدين وتحفيزهم للدفاع عن الوطن والدين الإسلامي، فكان المسجد نقطة انطلاقته لإثارة الحماسة للجهاد الوطني ضد المحتلين. في 22 من يوليو عام 1921 وقعت أشرس المعارك ضد الاحتلال الإسباني بمنطقة أنوال. باغت المجاهدون بقيادة عبد الكريم الخطابي القوات الإسبانية وهجموا عليها من كل اتجاه لإحداث عنصر المفاجأة فيما يعرف بحرب العصابات. إذ استدرج المجاهدون الريفيون الجيش الإسباني إلى مناطق جبلية وعرة كانوا قد حفروا فيها بعض الخنادق مسبقا. عندما اقتربت القوات الإسبانية خرج المقاتلون الريفيون من خنادقهم وهاجموها هجوما كثيفا ومباغتا. من هول المفاجأة ذعر الجنود الإسبان واضطربت صفوفهم وانهارت معنوياتهم، حتى أن بعضهم انتحروا بينما هرب البعض الآخر من ساحة المعركة. وعند هروبهم انهمرت عليهم نيران المجاهدين الريفيين من كل جانب، وهو ما أدى إلى سقوط عدد كبير من القتلى في صفوفهم، على رأسهم الجنرال سيلفستر بالإضافة إلى كثير من الضباط. حقق المجاهدون الذين كانوا فلاحين بسطاء انتصارا ساحقا على جيش استعماري قوي بعتاده الحربي وجنوده النظاميين. وقد اعترف الإسبان لاحقا بأن 15,000 جندي إسباني قتلوا في أنوال، بينما أسر 570 آخرون.